هادو هما اللاعبين الاجانب اللي كنبغيو يجيو للفرق كبيره. سمعوا سمعوا بكري كوني اللي في البدايه غادي يدوي لينا على المتابعه ديالو لفريق الوداد وكذلك كيفاش كيشوف هاد الديربي خدمة بين الوداد والرجاء كذلك لي سوفونير ديالو مع فريق الوداد وفي الديربي. سمعوا بكري كوني. سلام à tout le monde. C'est Bakary Koné sur Radio MFM. Je suis toujours le Wydad. Je regarde tous les matchs, je regarde toutes les prestations, je vois comment ça se passe, je vois un peu l'évolution du club, Inch'Allah. Et par la grâce de Dieu, ça va. Le Wydad a gagné beaucoup de titres depuis qu'on est parti et Alhamdulillah pour ça. Mon meilleur souvenir avec le Wydad, c'est bien sûr mon but contre le Raja. Mes meilleurs souvenirs au Wydad, c'est le derby. Le derby, c'est spécial. C'est spécial. Tu peux perdre tous les matchs, mais il ne faut jamais perdre le derby. Jamais. Jamais, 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 jamais. Donc, mon meilleur souvenir, c'est tous mes buts que j'ai marqués dans le derby. J'ai marqué beaucoup de buts dans le derby et tous mes buts que j'ai marqués, surtout le dernier but, la frappe, c'est mon meilleur souvenir au Wydad. Et aussi le titre qu'on a remporté au Wydad, Inch'Allah. C'était magnifique. Écoute, le Wydad, ça reste et ça demeure le plus grand club du Maroc. Donc, les chances du Wydad sont toujours plus que le Raja. Je suis sûr et Inch'Allah, je sais que le Wydad va faire un grand match. Et Inch'Allah, on va remporter ce match, on va gagner ce match. Toujours Dima Wydad, Dima Hamra. I'm going to go to the Wydad. وما تخسرش الديربي. شو قال لك جامي يعني انا شوف شترسخ في الدماغ ديالهم اللي كيجي فريق كبير الثقافه ديالك هي هذه. اول حاجه كتدخل كتقلب على الالقاب, كتدخل بنجلون كتشوف هذاك الشيء كتشوف فريق القاب كيما وقع لينا حنا ملي كتجي الماتشات ديال تلاقي الديربي اللي تلاقيتي معاه في الزنقه كيقول لك شوف صغير ربح الديربي هذا الشيء كيولي خلعه تلقي مني. دابا صراحه كتبقى راسخه في الاذهان لاعب اللي كيدوز من اي فريق الوداد لرجاء من لاعب الاجانب. وانا نفكر واحد اللاعب اللي صراحه كان من احسن اللاعبين عندي انا عبر التاريخ فريق الرجاء. كاينين لاعبين اللي دازوا واجانب كبار دازوا, ما نقولش لك انا, ولكن اللاعب اللي لعبش معاه اكشاريه وكنحس بيك لاعب ولد الفريق ولاعب الهلاير كوكو دار فريق في الكوت ديفوار سماه بنادي الرجاء سماه بالرجاء يعني لاعب محرات في وسط الميدان. انا من عندي انا كنقول لهذاك اللاعب احترام من هذا المنبر هذا, وسجل اهداف اللي كانت غاليه لفريق الرجاء لا في كاس العالم الانديه حتى هو ما دعش الرجاء هذاك غيعطي اللعاب الرجاء هذاك ان شاء الله النادي اللي دار غيعطي اللعاب الرجاء. يعني هذا لاعب كنقول احترامات ليا انا احترامات للجميع اللاعب الاجانب اللي ضد فريق الرجاء, لان كاينين لاعبين اللي لعبوا مع الاجانب معك بزاف. هو هذا اللاعب علاش كنحترمو ان اللاعب لعبش بالجند ديالو كتحس به ابن فريق كنقول لك وخلى البصمه ديالو. بزاف ديال الناس اول حاجه كيقولوا داك الشيء تصاور وهذا واش بصح داك بالعكس لاعب اللي كنقول لك يقدر يعطي كل ما عنده في الملعب. حنايا نقدروا بعض المرات تسال اي لاعب كنقول لك انا علاش قلت لك حنت من غير اجنبي كنقول لك ولا بحال ولد الفريق حنت لعب سبع سنوات في فريق الرجاء. يعني حنايا ملي كنكونوا واحد الوقت ماشي في هذيك القمه ديالنا كوكو كيكون هو العميد في الملعب في خارج الملعب. يعني لاعب اللي كتحس به صراحه انا كان احترام لهذاك اللاعب, ولكن احترام اللاعبين الاجانب اللي لعبوا معايا, ولكن هذاك اللاعب قال لي انا في الاذهان ديالي كوكو عشير حيت كان كيلعب قدامي راه كيزح عليك تقل. لا كنقول لك ودازوا لاعبين الصراحه في وسط الميدان لاعبين كبار, لكن هذاك اللاعب كنقول لك على حساب لاعب اللي جا, ولا كنقول لك بحال ابن الفريق. نتمنى لي ان شاء الله في المسيره ديالو. وانا بغيت نفهم واحد الحاجه, كوكو دابا جاوبه بايله في دقه ياك العقلات راه جا كوكو وبايله مشى مع تجوج ولد وبقى كوكو في الراجا عرفتي شحال راه دوز مورا شي خمس سنين وترى من تما مشى للشماعيه راه بقى في المغرب بقاش باغي يمشي ولا كيلبس التوني ديال الراجا ولقاو شي هنا. كنقول لك شوف هادو تصفيقات حار على مثل هاد اللاعبين الاجانب اللي كيعطيو الاضافه
الفريق راه شوف ملي كيجي كيدير القاب كيولي كيقول لك عنده الحب ديال الفريق كيولي كيبان لك احسن من بحال ترعرف الفريق راه عده اسماء راه دازو صراحه اسماء كبيره شوف راه هادو اللي كيمشيو دعيونا ولا كيمشيو يديروا راه ثقه قليله علاش كنحنا دائما كنفتخروا بهاد اللاعبين راه كيما جبت لك اسماء وجبت السيمو دابا هاد الاسماء راه هادشي اللي بغينا البطوله الوطنيه والفرق ديالنا واخا سمعوا شنو قال بكري كوني على امكانيه العوده ديالو والفريق الوداد الرياضي سمع Écoute, est-ce que on me verra un jour sur le banc du WAC? Wallah, je vous jure que je veux revenir au Wydad. Wallah, je veux revenir au Wydad. J'ai parlé avec le président Nassiri, mais il ne réagit pas. Wallah, je veux revenir au Wydad. Je veux terminer ma carrière au Wydad. Je veux revenir au Wydad. J'ai envie. J'ai parlé avec Nassiri. J'ai appelé Nassiri, mais il ne réagit pas. Donc, il faut en parler. Je veux vraiment revenir au Wydad. Inch'Allah. J'espère que Dieu m'entend. J'espère que Nassiri aussi va écouter. Et s'il m'écoute, je veux vraiment revenir au Wydad. Inch'Allah. Alors, la chanson que je préfère au Wydad, c'est ma chanson, bien sûr. C'est ma chanson, la chanson que le public a fait pour moi. Oh, oh, oh. Oh, Bakary Koné, ça c'est ma chanson ça. Et il y a aussi la chanson du titre. Evona, Bakary Koné, Brokalina, la championne. Ah non, j'adore. Merci beaucoup, c'était Bakary Koné. Et j'aimerais dire une dernière chose encore. Je veux vraiment revenir au Wydad. Je veux revenir au Wydad. Actuellement, je suis un joueur libre. Il faut en parler. Il faut voir avec Nassiri pour que je revienne jouer encore pour le Wydad. Parce que le Wydad, c'est ma vie. Le Wydad, c'est mon cœur. Et je veux revenir au Wydad, Inch'Allah. Waha. Ok, je n'en sais rien. Waha, c'est connu. Waha, c'est bien que tu es en forme. Waha, c'est bien que tu es en forme, Inch'Allah. الرسالة ديالك دابا وصلت الناصري دابا يسمعها وليد دابا يسمعها الجماهير راك سمعاتك نتمنوا اخويا الا كنتي كتشوف تبارك الله كيبان بانه كيبغي الفرقة ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو وما تنساوش تابوناو فلاشين وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد ديال ام اف ام سبور